انا نقول انا كمواطنه المهم جزائرية لعبنا. كمشجعه، الله غالب. انتم les Mauritaniens، message برك لخوتنا الموريتانيين، تاكلوا في الغلة وتسبوا في المله، يعني ما لعبتوش كاع بالون، وكي لحقتوا l'Algérie وليتوا تعرفوا تلعبوا بالون. بصحتكم، واش غنقول لكم؟ هذا كاع روراوة. بصحتكم. روراوة، روراوه قلت روراوة. حاجه، روراوه ولا قجع هكذا ويا عيال، نهار تتكشف فيه يا روراوه. ما راكش حاب بلماضي، ها اقعد فيها انت يا دركا. Politique. انا بلماضي تاخذ رايي، والله frère، vas-y، prends tes bagages et pars، parce que والله si tu vas تريح معاهم هنا تهبل. هاك رابح deux matchs à l'extérieur pour la Coupe du monde، رانا رابحين deux matchs contre la Somalie و contre زامبيا، موزمبيق في بلادها، ودركا والله ما يخلوك، يتلفوك ال complot اللي راهم دايرين لك. Tu m'écoutes؟ روح روح وخلي يجيبوا entraîneur وخلي يجيبوا les joueurs اللي كانوا يجوا بالدراهم وبال publicité. يلعبوا وانت بالتليفون. آه، بالتليفون، وانت جبتهم باطل. يحلوا دوك باش واحد يلعب في l'équipe nationale algérienne، tellement كاين projet sportif وكاين كلش، بصح الله غالب، هم راح يزيدوا لك يديروا ال complot. انا تاخذ رايي، والله غير روح خلي يجيبوا entraîneur، نديروا كما كنا نديروا مع les anciens. ورانا معاك بلماضي. اي ماجير كان يخسر قبل ما يلعبوا الماتش نخسروا. الو ابراهيم يروح، وش بيك ماجر؟ المهم تحية الى كل الشعب الجزائري من 01 58، تحية الى الجيش الله الوطني يحفظك. الشعبي باسلكه تحية 3000 جو بلماضي، dédicace بر بلماضي. بحر، تحية الى الدرك الوطني، تحية ديال الشوكره تاع الخونة، لازم تحوا لهم قسامهم من البلاطوات تاع الهداف ورواح واحد هذاك الكلب هذاك الكوفيد زيد، وتحية الحماية المدنية وتحية الجمارك والمش بليدة. تحية الشرطة باسلكها الستة و chef sûreté de la ولاية تاع بليده، هم يشكروا فيك، شكرا. يحفظك. تحية بلماضي. قولوا ضيعتنا يا بلماضي في كاميرون 6 في ال Côte d'Ivoire، الله لا يربحك، الله لا يربحك. اخر مقابله تاع بلماضي، ومن بعد les joueurs الكبار ان شاء الله ربي يهديهم، ونقول سادي يغير الفريق الوطني، لاعب يتكلف الكاس العالمي كيف يبدل لنا كاع التكنيك، منهم بلماضي يروح ان شاء الله بربي. خلينا ناخذ بحياتنا. مسحها فينا، مسحها فينا. رزق بابا هذا l'Algérie طيح لنا l'Algérie تاعنا، احنا رافدينها، احنا كاع، احنا ولادها، احنا ولادها. جو باطل، جو باطل، نخلصوا. روح صاحبي صاحبي، غادي غير نضيعوا في الوقت. روح عيط له، قول له يجي، خلينا نهضروا. روح، غادي نهضروا بزاف بزاف، راهم يهضروا، قول له يجي، راهم هنا. احنا ما غاديش نوخروا منا تيجيبها لنا. العنصريين يا وحده ولاد عرشي تاعنا تزاير. ما تعيطولوش، والله ماني رايحة. عيط له نهضروا معاه ونروحوا. اهلا وسهلا يا خويا. نهضروا معاه كلمة ونروحوا. صادي صادي، جيبوه لنا هنا. طايح سيكورة بلماضي، ارواح تقابل، ارواح تقابل الشعب، ارواح. شيكور غير بفمك برك بالباطلة. صار عندهم الحق يشاروا في خاسرين كاع، 5000 كيلو طيح لنا نقص من تما، والله ما غادي نروحوا منه. يا طيح لنا السيد قبل ما تجي كي طيح لنا وخلي نخدم معاهم خاسر داخل، يا نقسم بالله ما نروحوا. صادي نهضروا معاه. جيب لنا صادق. عيطوا له، عيطوا له نهضروا معاه. كي داير. عيطوا له. والله ما كانش فيك بعد راجل، والله والله ما كبر رجال. كامل كامل. شكاش واحد ثما والله ما هو راجل. كليتو البلاد بايته فينا احنا اللي خلينا ديارنا خلينا ماتنا. انا جايكم يا الرخاص. والله ما نروحوا منا كامل يا اللي ماكش راجل، ماكش تدي 5 ملايين، ماكش دير فينا مزية. انت اللي ماكش راجل تطيش تريكو يا واحد الخيط. صاحبي ما جيناش نصفيو الحسابات تاعك، فهمتني؟ اي ما جيناش نصفيو الحسابات تاعك، فهمتني؟ ما تخلاش مني. طيح لنا نقش من تما، والله ما غادي نروحوا منه. يا طيح لنا السيد قبل ما تجي، طيح لنا وخلي يخدم معانا. من المونديال تاع 2022 نقصينا من الكام تاع 23، وهذه راهي ما يا صديق ربي يحفظك ربي يحفظك ربي يحفظك. راني خليت كل شيء، صرت ربي يحفظك.